لا، حيت جبت هاد les deux cas كلهم كيتعلقوا بالرجاء. دابا ملي جبتي زريده ما تخلفش، راه زريده كان خصو يخرج. الحاج، راه الرجاء دات البطوله. الا جينا نشوفوا الرجاء شنو استفدات العام اللي فات من التحكيم وشنو عطاو الحكام. لا لا. ما غنساليش معاك. لا الشيء. والله تنجبدهم لك. لا والله. وحده بوحده، شحال بيلانتي، شحال بيت، شحال من حمراء، والله تنغرقك. شوف والله سيدي، الرجاء ذاك العام لا دات عن جداره واستحقاق. ايوا ما عاونوهاش الحكام. كيفاش عاونوها؟ واش عاونوها ولا ما عاونوهاش؟ كيفاش عاونوها؟ ما فهمتش كيفاش عاونوها. واش عطاوها شي حوايج اللي ماشي ديالها ولا ما عطاوهمش ليها؟ بحال كاع الفراقي خدات، نجبدهم لك نجبدهم لك. لا، الا بحال الفراقي هذا ماشي اشكال. الا بحال الفراقي، لا، واش كتستحق ولا ما كتستحقش؟ انا واش انا قلت لك الرجاء ما كتستحقش؟ لا، ولكن كتقول لي غادي نجبد لك زعما الرجاء. هذا هو العادي. لا. انا قلت لك الجيش ضاعت لان حكم عيط على حمراء ما كايناش بالفار. لا، قلت ريب ال championnat. ريب لا ال championnat، c'est normal. لا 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 عادي، لا. واحد. الرجاء كانت اكادير كانت. بغيت نسولك، انت ما كتجبد الرجاء الحاج ولا كنهضر على الجيش. وانت ال championnat عادي. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. ووالو، حيت الرجاء كاينه تما خصو. لا لا، ودابا انا ما هضرتش على الرجاء. صافي الحاج، صافي، بقى على خاطرك، عندك الحق، ما ريبش، صافي.